السلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحه جيدة، وليداتكم بخير وانتم بخير. تشاهدوا مع هذايا الفيديو، نهار جديد وفيديو جديد البنات، ومرحبا بكم من انضميتوا للقناة. مرحبا وسهلا، شرفتوني ونورتوني، يا مرحبا البنات. هنايا درت لي الفطور لوليداتي، درت سردين، جات في خاطرنا السردين. حنا في داري كاع وليداتي كلشي نبغوا السردين. شريت شوية سردين، ما وريتهاش كي نقيتها معاكم البنات، وريتها غير كنت نقلي فيها وانا ما رمتهاش بالفرينه. كاين بزاف اللي رمدوها بالفرينه، انا لا، انا رمتها بالسميد البنات، خاطر السميد يعطيها ود قرماشه ماشي كيما الفرينة، وسميد رقيق البنات. كيما راكم تشوفوا قليت كاع السردين، درت معاها شوية سلاطه هكا طماطيس. ومن بعد تاني ريحت انا وليداتي، تاني حطينا شوية jus شوية عنب وقعدنا مريحين تاني مع اللي راه الحمان، خطره حمان خطره برد. زعما هاد الايام راها رحمه ربي، زعما الحال ما راش الحمان كي كان. والبنات اللي دخلتوا عندي جدد اقول لكم مرحبا وسهلا، شرفتوني ونورتوني، مرحبا بكم. الى عجبتكم قناتي ما تبخلوش عليا خواتاتي باللايكات والاشتراك البنات. هنا قليت كاع السردينه، la sauce ثاني طيبتها، درتها في ظرف، درتها في الوسط، من بعد ستفت السردينه في الطبسي. دوك تشوفوا معايا الفيديو البنات. البنات ان شاء الله تكونوا نتوما وليداتكم تكونوا غاية وتكونوا مهنيين. قلت انا والله غير نطلع لخواتاتي فيديو، قلت انا اللي شاركتها لوليداتي درتها في الفطور نشاركها مع خواتاتي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات تاوعي. تاني اللي عجبتها قناتي تاني تنضم لقناتي، قناتي هي قناتكم. ربي يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم الخير وينوركم ربي ويحفظكم ان شاء الله ويستركم يا ربي. ويا راش متمني حاجة تاني ربي يكملها له ويحققها له اقرب وقت ان شاء الله. البنات ليا شوية راني تعبانة، شفت الصوت تاعي ديما راه ناقص، ياك دائما بنادم يبقى يلقى روحه تعبان، يلقى روحه عيان. كي تكملي صوالحك وتقضي كاع صوالحك تحسي روحك قوايمك، كي تجي تريحي في بلاصتك هي البنات صدقوني اقسم بالله تحسوا بلي راكم مقرضين والله العظيم. مين نجي نوض الصباح كيما هكا ولا تنوضي مع الفجر كيما هكا، اقسم بالله لا تحسي روحك شغل راكي مقرضه، حتى ما تقديش تنوضي. الحمد لله على الصحة، نقولوا غير الحمد لله على الصحة البنات. وان شاء الله تاني الا عجبكم فيديوهاتي ما تنساونيش ب les j'aime والاشتراك. والبنات اللي الفيديوهات les j'aime هما اللي يطلعوا الفيديو باش كاع الناس تشوفه، واللي ما حابة تاني تبارطاجي قناتي ولا مع الاصدقاء ومع الحباب، افضل وليس امرا البنات. اللي حبيتوني ربي يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم الخير ان شاء الله. من هذا نقول لكم بقوا على خير وتهلوا في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو جديد اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكملوا معايا الفيديو. سلام.